أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة والذين يؤمنون بما أنزل إليك والآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمتك هي خير من المرسلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من الرجال ولكن رسول خاتم النبيين وكان له بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على سيدنا محمد صاحب القادر والولاد والقلم كاتب الكلام والمدار والخاتم والقلم اسمه مكتوب معكم واسمه معكم في العلم والقلم سيد العرب والهجم يسمع مقدس ما أكثر مقام من الهدى والعلم شمس الوهاب الهدى صدق القرآن والهدى حافظ القرآن البيت لم جميع الشيم شفيع الأمم صاحب الكتب كرم الله واسمه وجبريل القادم والبراق والقبر والملاذ والصبر وسيدة المدام والمقام القاسم مطلوب مقصود والمقصود مدل سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين عن سر الغني عن رحمة العالمين على هذه الأسئلة المشتاق مصباح الإمام محب الفقراء والغرباء أساتذة سيد السماء ونبي الأعلام الإمام القبلة وسيدنا وتعالى صاحب مقام القوسر ونعم بربنا الشيخ وربنا والربان جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولا الثقلين أبي قاسم محمد ابن عبد الله نور من الله أيها المسافر من جمالي بلغ الله بكمالي كشف الله بجمالي أسمت جميع فسادي سدوا عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما. اللهم صل